وانت نازل تنقي العفش لازم تفهم خطيبتك واهلها حاجه مهمه قوي، ان المبلغ اللي انت اتفقت عليه وقت قعده الاتفاق، اللي هو مثلا هتجيب عفش ب 100,000 مثلا، او هتجيب عفش ب 200,000، او ايا كان الرقم اللي انت اتفقت عليه، لما يجوا ينزلوا ينقوا ما يزودوش. يعني مثلا ما راحتش المعرض تقول لك الله ده عاجبني قوي ده، انا عايزه ده مثلا، عايزه النيش ده، انا عايزه الكنبه دي، انا عايزه الركنه دي، الله اوضه النوم جميله قوي. فلما تيجي تحسب الحسبه في الاخر تلاقيها معديه المبلغ اللي انتم متفقين عليه. مفيش مشكله، هي بقى عايزه تنقي الالوان، تنقي اشكال، تنقي اي حاجه اللي هي ايه، حاجات كده في الشكليات، ماشي مفيش مشكله يا عم، عادي خد ودي واتكلم وتناقش وزي الفل. بس فكر ان احنا ننقي حاجه اعلى من البادجت اللي احنا حاطينها لا. وفي حاجه مهمه تانية، انك حاول تجيب العفش من مكان يبقى تبعك انت، معرض تبعك انت، واحد مثلا هيعملوا لك عموله تبعك انت، بلاش يبقى حد من طرفها هي، خليه احسن تبع، ظبط معاه سعرك وتظبط معاه دنيتك، فبالتالي يوم لما يجوا ينزلوا تبقى انت مظبط دنيتك. قول لي بقى رايك في التعليقات، تتفق معايا ولا لا؟ سلام يا محترم.